Plus belle chose انا ليا c'était la sélection, ma sélection في l'équipe nationale A quand j'avais 18 ans. نحيي الشيخ عبد الحميد زوبا اللي طلعني l'équipe nationale A. هذاك الوقت j'étais le plus jeune انا في l'équipe nationale و j'étais في الحراش. Bon, هذه هي, نجم نقول هذه هي. Bon, les titres كان عندهم قيمه مع les deux clubs ديت, que ce soit مع مولوديا ولا مع l'USMA, كان عندهم قيمه في زوج, les championnats ولا les coupes d'Algérie ديناهم. Bon, الحمد لله, je suis satisfait من la carrière, même حبست صغير 30 سنه, mais معليش, خلي les jeunes, خلو les jeunes يلعبوا, la jeunesse اللي طالعه. La pire chose هذه هي اللي صرات لي في بليده, ندمت عليها طول حياتي, مازال ندم عليها jusqu'à maintenant, parce que بالك لو كان ماشي هذاك, مانيش حاب نسيتي le nom تاعو كاع انا, هذاك بنادم هذاك, parce que بليده c'est un grand club, عندهم des supporters, mais l'organisation والو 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 والو, ما كاش كاع, ما كاش كاع في ال club هذا, surtout كي كان هو les joueurs يخلصوا بالدورو, الماكله pour la récupération ما كاين والو, l'hôtel ما كاين والو. شغل جا عرفت عندنا ماتش في تيغنيف, في تيغنيف وقيل رحنا بتنا في بوستا, بوستا un club de D2 عنده palmarès ومن هادي بات في بوستا, بوستا والو كان بوستا ما عليناش, الهلا يشوفك ومن بعد يقول لك l'accession ما l'accession. انا بالك هذه الحاجه اللي ندمت عليها, ندمت عليها, ماشي بليده, non, c'est pas بليده كاع, ماشي بليده كاع, ندمت تعاملت مع président كيما هذاك. C'est l'entraîneur national, هو يدبر راسو, هو يتحمل la responsabilité. شاوشي c'est un bon gardien, مبولحي c'est un bon gardien, mais pour t'écarter مبولحي هكا شغل définitif, non, ça se fait pas. C'est donné l'équipe nationale, وكيما كانش يلعب ما كانش عنده club كان يدوني في l'équipe nationale, دوكا هو عنده club او يلعب, il est capitaine, il fait des bons matchs, باش ما تكونفوكيش non. بالك شغل ماجر كان خايف, يخاف contre la concurrence, شغل ما تصدقليش مشاكل يصرا بيناتهم. C'est son choix, c'est son choix, il faut l'accepter, هو يتحمل la responsabilité تاعو. Bon, حاجه واحده اخرى, à شاوشي de prouver maintenant, هذا واش نقولو. Je vis en famille en Norvège, عندي المرا تاعي اللي من la Bulgarie عايشه معايا لهنايا, الحمد لله, on s'entend très bien انا وياها منا, الحمد لله, j'ai aucun problème. Les derniers mots, نحيي كاع الجمهور الجزائري وكاع الانصار الفرق اللي لعبت فيهم. نتمنى حاجه واحده برك, الحراش ان شاء الله تسلك, يبقى في ال nationale 1, parce que عزيز عليا بزاف الفريق هذاك, l'équipe لي لونساتني, l'équipe لي دارت لي اسم, و même لعبت في مولوديا ولعبت في l'USMA من هادي, mais انا نحب الحراش, انا دبيس فروك هذا. ويعطيكم الصحة و la prochaine ان شاء الله, من داك تفكرونا.